والأنشودة المطربة والخطابة الأردية، أقدم إليكم تعرف الشيخ، أي أعرف بين أيديكم ضيوفنا المكرم. أولاً نرحب بكم ترحيباً حارا نحن وأصحابنا المفتحة من أعماق قلوبنا في رحاب الجامعة أيها الضيوف المكرم. أعني الشيخ فواد العتيبي من دولة الكويت، له خدمات جليلة في بناء المساجد والمراكز، ولها خبرة تامة في بناء المساجد والمراكز. وسررنا جدا اليوم لأنهم قد أعطوا حفلتنا هذه بهجة ورواق بحضورهم إياه، فقد تلقاه مساعيهم المشكورة ويعطيهم الفوز الباهر في مجهوداتهم القيمة، وما ذلك على الله بعزيز، فإنه لا يضيع أجر المحسنين. فأطال الله ظلهم الظليل علينا وبارك في حياتهم وخدماتهم نحو الإسلام وتجاه الشريعة. أيتها الشخصيات البارزة والنفوس القدسية، يحلو لنا أن نقدم إلى حضراتكم نبذة من خدمات جامعتنا هذه وجهودها المكثفة الجبارة ومجهوداتها الجديدة. أيها الضيوف الأكارم، إن هذه الجامعة المحمدية الواقعة في ولاية أحمد نظر تلي تحت فروعات الجامعة الإسلامية إشاعة العلوم بأكلوها تحت إشراف الشيخ محمد حذيفة الوستانوي وتحت رئاسة سماحة الشيخ غلام محمد الوستانوي حفظه الله ورعاه، الذي أسس الجامعة الصغيرة أولاً بأول قبل 44 سنة بقرية صغيرة صحارية بولاية النوبة. وصارت هذه الجامعة كبيرة يوماً فيوماً وسنة بعد سنة حتى بلغ عدد طلابها لتعليم الدين إلى 15,000 طلاب، وقد حفظ القرآن من تحفيظها القرآن 17,000 حفاظ، وهكذا حصل شهادة الفضيلة نحو 4,000 عالما. وسوى ذلك يتعلم هناك 5,000 طلابا في كليات مختلفة حتى بلغ عدد الكليات إلى 25 من MBBS وLLB والكلية الحديدية والكلية الماجستر والكلية المحامي وما إلى ذلك من كليات أخرى. ثم بعد ذلك قد أسس الشيخ العالم الرباني أعني الشيخ غلام محمد الوستانوي المعاهد الدينية وفتحوا الجامعات الإسلامية حتى بلغ عددها إلى 111 فروعات تحت هذا المركز. وهكذا كتاتيب القرآنية حتى بلغ عددها إلى 3,000. وللشيخ غلام محمد الوستانوي له خدمات جليلة في بناء المساجد أيضا حتى بلغ عددها إلى 6,000. وهكذا قد أسس الشيخ الكتاتيب القرآنية في أكثر ولايات الهند وفي أكثر القرى في ولاية معرشة حتى بلغ عددها إلى
وهذه الجامعة هي أهم مركز موقعيات علمية من المراكز الدينية، وقد تقدمت في أقصر مدة إلى الرقى والازدهار في مجال التعليم، حتى حصلت مستقرا ومقاما للمتصدى للعلم، فيغوص في بحرها كثير من أقشى الحلول وحيارى ميادين الكمال ليلا ونهارا. والآن يتعلم في معهدنا الدينية الجامعة المحمدية وكليتها الأصلية نحو 500 من الطلاب، وعدد أساتذتها وموظفيها 45، وكلهم ماهرون ومتقنون بفنون مختلفة من القراءة والكتابة والفقه والأدب والتفسير والحديث وما إلى ذلك من فنون أخرى. أيها السادة الأفاضل، إن جامعتنا هذه قد ركزت عنايتها منذ تأسيسها على تعليم الكتاب والسنة بكل صحة وبكل عناية ورعاية، وعلى خدمة العلوم الإسلامية والإسلام والمسلمين من جهات شتى. وهكذا تقضي جامعتنا هذه حوائج جميع الطلاب على ما يمكن من الطعام والسكن على سبيل جودة عالية. ومن هذه الجامعة حفظ نحو 600 طلاب من قسم تحفيظ القرآن الكريم، و100 طلاب قد حصل شهادة الفضيلة من قسم العالمية. تحت هذه الجامعة تجري نشاطات خارجية ونشاطات داخلية. أما النشاطات الداخلية فمنها قسم العالمية، والثاني قسم تحفيظ القرآن الكريم، والثالث الابتدائية للناشئين. فهذه النشاطات